والله فين ايش حركتي الضوء الاحمر وبوجهك احمر. لا لا، راه صفر. اش من صفر؟ احمر، زدتي في الاحمر. باين لي انت باقي خضر. دابا القدام، وهذه هي اللي زوينه، غادي يبداو يصيفطوا الانسان ب reçu، هي جاية ب reçu حتى للدار بالصوره، حركتي، السرعه، والو، ما كاينش فيها المزح. قانون ها هو جاي يلاه، ولكن يجب ان يطبق على الجميع. هذه هي المشكله. كاين حوادث اخرى بالنسبة للسائقات والسائقين. صراحة من هنا لقدام كنظن على انه الانسان خصو يحتاط قبل ما يخرج من دارو، لانه كاين حوادث اخرى ولات عادة وما اكثرهم، وبنادم كيمشي ضحيه. وغنعطيكم مثال بسيط، ها انتم غتشوفوا، ها انتم من دابا لقدام السائق والسائقه مساكن خصهم يبداو يخرجوا هكا، حاله طوارئ. والله ما تقول لا خارجين، بحال غنكونوا خارجين للحرب ضد دوك اللي هكا توقف في ال feu rouge حتى تجيك عصا لهنا، ولا كاين اللي كيدير لك pince يجبد لك ودنيك تغير فلك، هب جبد ولا نجبد، يلا شوف فين وصلنا. اما الا كنتي غادي في l'autoroute على الاقل تحضي راسك، وخصك دير حتى هذاك الاخر، لان كيضرب حجره تجي تضرب الدجاجة. اللهم الوقاية خير من السراقه. المهم باختصار، المهم عندي صور وسنراهم الان، ها انتم هاك. المهم ها ها انا كنعرف باللي كاين صواريخ، كان يعني كاين كاميوات او semi-remorque اللي كيهزوا صواريخ اللي غادي يمشيو عبر القارات. ايوا هذا هو، هذا صاروخ ديال التبن عبر القريات، ولا نزل شي بالا مش هذه وحده، ها الاخرى. بارك الله. هذه جولة جماعية بدون تعليق. هذا وزين متنقل على جوج روايد، ما فيها لا ما خاسر لا بترول لا essence من ذاك الشيء، و خفيف ظريف.